الرجاء البيضاوي، الرجاء البيضاوي. انا بحال كنبيع في شي. تحية الرجاء البيضاوي، جمهور الرجاء البيضاوي في قطر. قناة أحسن من الشروق، قناة متواضعة ولكن كلامها قاصح وكيوصل، واقسم بالله العلي العظيم كيوصل حتى القصر الملكي. تحياتي. كلام المناضلين والمناضلات، الحمد لله. اشرف حكيمي تحياتي ليه، تحياتي باريس سان جيرمان. هذه التونيات ديال الدري ولدي محسن صلاح، مصر ليفربول، لعبوا مع بلجيكا، راكم عرفتوا شنو كاين، ما خاصناش نحقروا بلجيكا. اليوم دردشة واخبار اليوم، الحمد لله. تحياتي للاسد المغربي، الاسد اسد غادي يسالي هاد بين قوسين اليوم السبت مفاجاة، وغادي يمشي لقطر ان شاء الله. عاد صاحبو تميم، الاخ ديالو تميم، الى قطر باش يتفرجوا، باش يديروا الافتتاح ديال قطر ان شاء الله باذن الله عز وجل. ونهار الاربعاء ابراهيم خويا مرحبا، ونهار الاربعاء مع 11 بالتوقيت المغربي مع الصباح. الشركات المكازات هادو خاص بالصراحه يعطيو هذاك نص نهار او لا ياخذوا نهار على قدو، راكم عارفين. بالنسبة خاص كلشي يتفرج. هذا الفريق الركراكي، الفريق الوطني، فريق الاسود، وهو مفاجاة، خاص كلشي يتفرج. 40 مليون قلبنا معاهم. كنتمناو نهار الاربعاء غادي يكون حال ان شاء الله، غادي يكون شي حاجة ان شاء الله. نص نهار، نص نهار هديه من عند ربان الشركات والمديرين والعملاء الا كانوا كيحبوا الوطن. تحياتي. يعطيو شوية الخدامة والعملاء باش يتفرجوا في الفريق الوطني ان شاء الله نهار الاربعاء مع 11. تحياتي وله كل الحظوظ ان شاء الله. هذه ماشي هضره ديالي، ديال العلماء الكره الكويريه الجميع كي الحمد لله. راك شفتوا الهدف ديال الحكيمي والهدف ديال بوفال، حمد الله كيفاش صيد بيلانتي بهدوء، و3-3. تحياتي لهم، 3-0 مزيانه. ولكن ما خاصش الدراري يطمعوا، ما خاصش الدراري، خاصنا بحال الفريق البلجيكي، بحال الفريق التشيلي، بحال الفريق النرويجي، بحال الفريق ديال عين السبع ولا الحطاس، ولا ما خاصناش نحقروا. لا للحقره، هاد المسائل لا للحقره، غتنفعنا حتى في وسط بلادنا. لا للحقره، ما نحقروا لا دري صغير ولا كبير ولا اي واحد، لا للحقره. راجل راجل ومرأة مرأة، وطنية وطنية، وعدو عدو، وخائن خائن، والدق تم. هاو السباتة، هاو بحال كنبيع في القيصرية ديال الحي محمدي. تحياتي للحي محمدي الزاولي، تحياتي لعين السبع، كازا، الرباط، الجيش، الوداد، تحياتي للوداد، عطية الله، جبران، داري، تحياتي للرجاء البيضاوي، جمهور الرجاء البيضاوي، كأني من الرجاء البيضاوي كنسركي في الفتح. تحياتي وتحياتي للشباب، وتحياتي للبدراوي، ولا تحية للمريقية داخل الرجاء البيضاوي، نسركي في الفتح. بانوا ليا قالوا لي شرجي. ابراهيم خويا، تحياتي ليك. واقيلا انا وياك هاد الساعة هادي. مرحبا، ما كيهموناش. تحياتي من خوكم بادجو، الحركة من أجل التواصل والتربية على المواطنة لمغاربة العالم، المراسل الريادي وباحث سياسي. الحمد لله، اليوم غادي نهضر لكم على خبيرة ديال جلالة الملك اللي استدعى الحكومة أخنوش الأحرار. الحمد لله، وغادي نهضر على الفريق الوطني. تحياتي اليوم، وغادي نهضر شوية على الكابرانات، مسلسل الكابرانات، اشنو جاري بهم واشنو طاري بهم، العقوبة اللي جاية بهاد الستيلو هذا كيتسينو بايدن والبونتاغون تا هما. البونتاغون كيتسينو ستيلو بونتاغون. وصلوا اخوتي، تحياتي للمخابرات المغربية، سطروا عليها. تحياتي للمخابرات المغربية، سطروا عليها. وغادي نهضروا على المخابرات المغربية، اشنو وقع في البارح امس اللي لعبنا match amical وجاو المغاربة الحمد لله دولة الامارات. اللي لعبنا استهزاءات ديال الكابرانات وليدات الكابرانات اللي حنا وصينا قبل لا يمشيو لقطر، قبل الكابرانات وليداتهم وليدات فرنسا باش يمشيو لقطر. كاينين جزائريات وجزائريين اللي جاو مع المغاربه، اللي جاو مع المغربيات، عائلات ما نحسبهمش هذوك خوت بن شيخ، هذوك قوح عارفين السنه، عارفين الصحراء المغربيه. تحياتي لهم الحراك. وكاينين جزائريات وجزائريين مجندين من ميليشيات شنقريحه، بان الدولة مقسومة دابا حاليا. عاش عاقوا بان الدولة، كنا نقولوها شحال هذه، الحاكم الفعلي هو شنقريحه. في اي اجتماع، في اي مجال ريادي، ديني، علماني، اي كتلقاه هو. حتى كاس العالم، حتى القمه لابس complet جاي بوحدو، ملفز يقفز. ها التبون شادو ماكرون وشنقريحه شادو بوتين، ولهذا شنقريحه راه اموال طائلة اللي عطاها البوتين، 7 المليار اللي مشات اخوتي الامم المتحدة. دي شهر هادي كيدرس، عاود نقولها مرة العاشره، كيدرس ماشي الدولة ديمقراطية. امريكا بايدن عارف بان الكابرانات غالطين وهذا، ولكن باغي ينزل عليه بالعقوبات الصغيره. لا، ما كتهمش امريكا، ما عندها ما دير بالعقوبات الصغيرة. دابا عاد تجمع عليه العقوبة ديالها هي من وزارة الدفاع، حقوق الانسان وكاع الدول، تقريبا 34 دولة ولاية اللي سينات على باش دار عقوبه لا محل. ماشي نقول لكم دار ولا محل مديوره. 34 راه صافي، راه وصلوا ل 54% ولا 60%. لا اله الا الله. من هنا الراس العام غادي يكون الراس ديالهم على القرطاج، الكابرانات هذو، لا شنقريحه وما جاورهم. على عين تبون في مأزق مع هاد الطائرات ديال ايران اللي اعترفت بهم، واللي كان كيكذب هو كيقول لك حنا ما شريناش هاد الطيارات، ما جناهمش. ايران اعترفت بان طيارات بالقدار، شبه بالقدار، كنقولوا بالقدار تركيا، ماشي تركيا هذيك خرده ديال جنوب افريقيا ولا ديال ايران، اللي شاريها الروس، اللي شراتها الروس وبيعها ايران، كتبيع الدول بحال اثيوبيا، بحال الدول الارهابية، بدون علم امريكا. هذه هي النقطة هذه اللي غادي تضرب عقوبات ايرانية وغادي وما جاورهما حزب الله والكابرانات، وزائد العقوبة ديال بونتاغون اخوتي اللي لقاو تا هما. بالنسبة هاد البغل هذا ديال شنقريحه ما عرفش اش كيدير، جا دار واحد المناورات الدرع مع شنو دار، خلص فيها بعد ما مسالياش ليه روسيا، بعد شي روس من الشركة جاو، باغي يكبر الدرع الصحراء وكذا والى اخره. على عين هذاك الشيء كله تضرب ليه في الزيرو. المهم 27 مليار الاخرى و7 المليار الاولى راه مشات لامريكا في في المجلس الامن. الحمد لله هذا الاسبوع هذا غادي ينزل عليهم الطق تما، عقوبات لا محاله. دابا شنقريحه عارف راسو تحت الضغط، وتبون كيشربوا الفانيد وكذا، ولاو خايفين ودايرين بهم الفينقر. الروس هما اللي عاسين عليهم، والشعب لداخل الحراك باقي شاد الحليب. وهذاك الشعب شوفوا الملابس ديالو، الوجه ديالو مكشوف، وشوفوا الشعب اللي مشى لقطر كيبان لك brillanté كذا. هذوك وليدات الكابرانات عايشين برا، ميليشيات، هذوك هما الذباب الالكتروني. وكاين الشعب اللي جايين مع المغاربة ولا علاقة وباغي يتفرج وقلبهم على المغرب، وكاين الشعب اللي غادي تما يدير البلباله. وهذا الشيء راه عرفناه منذ الاول، باقي ما مشاوش. جاتنا اخبار المخابرات المغربيه، تحياتي لها، تما قال بان السيد حموشي تما ما تخافوش، بان صيفطوا ميليشيات شنقريحه والبوليزاريو كما العاده لابسين tenue وهذا باش يبلبلوا. راكم شفتوا الصحافة وكذا، وكيجي اللور فلسطين مظلومة والشعار فلسطين والشعار ديال امانعين عليهم من الخرقة ديال البوليزاريو. المهم شعار فلسطين راه قريب للبوليزاريو، خاصها عند جيمه هذوك اللي كانوا كيقولبوا بها ديال العثمانيين هي اللي خاصها. هادوك علاش جايين نتوما؟ ما علاش جايين؟ الا كان قلبكم علينا مرحبا، وعلاش جايين؟ واش انا ما مأهلش؟ ما معروضش ونجي؟ واش ما معروضش ونجي؟ ما يمكنش. واش واحد ما عرضش عليا ونجي انا؟ اشنو عندي تما؟ عندي اشنو عندي؟ علاش مازال مغاربة غادي يمشي. تحية لظلمي الجمهور، كل شيء بخير وعلى خير. الركراكي راه لحت لكم واحد الفيديو عبر ديال حصر من وسط الركراكي، قالوا لي عنده ثلاثة اللغات، اسبانيه، فرنسيه، عربيه، باش ما بغى، انجليزيه. تحياتي للركراكي هذا بعدا كيشرفنا، وتحياتي السيد بوريطه تا هو l'anglais، الروسيه، الالمانيه، تحية سبعة اللغات. تحياتي لهم وتحياتي كل اللي كيهضر باربعة لسانات، خمسة لسانات. هذا ما ساهلش هذا الشيء هذا، الحمد لله، ونفتخر كاننا عرب ومغاربه. ونفتخر كأننا عرب ومغاربة، الحمد لله على كل حال. على عين بالنسبة نرجعوا للسياسة، شوية شوية نهضر لكم على الركراكي وكذا اشنو واقع. تبونا الحلقة الأخرى ديالهم، هاد الحلقة الأخرى هادشي هضرنا فيه زمان منذ سنة سنتين، تبعين الأحداث الحمد لله. الشعب الطوابير مسكين مقهور، لا حليب لا والو. الشعب اللي غادي يبقى فينا لهاد العقوبات هذه اللي غتجري، الشعب اللي غادي يبقى فينا ولو حماري ولو من العثمانيين ولو، ولكن الشعب اللي غادي يبقى فينا بصراحة غادي ياكل. اما الكابرانات راه عايشين، دار عقوبات بونتاغون ولا دات، راه عندهم الفلوس، عندهم منين يعيشوا، عندهم الميليشيات ديالهم اللي كيجيبوا لهم ال contrebande، يبيعوا الغاز، يبدلوا رايه في هاد الراية. هادشي راه كيديروه، راه bateau قلنا لكم شي عامين، bateau كيمشي حتى اليونان بالرايه الجزائرية وكتبدل الراية كدار اسرائيلية وكتمشي مطبعين من تحتها، والشعب ما داريش. ولا هضرتي مع شي واحد سيروا جيبوا على الجمجمات ديالكم. عاش هضر معايا انا؟ سير جيب جمجمه جدك يا بن سديره، سير جيب جمجمه جدودك يا جدك وجي هضر معايا بعدا. سالينا بلا ما تهضر معايا. واللي بغى يطلع ولا شي حاجة ولا شي لعبه ولا هذا، الصحراء مغربية عاش يهضر، والحمد لله حنا غاليين عليكم. واحد عندنا في المغرب بركة كيسوى 1000 واحد. وفت قلتها لكم، عسكري ديالنا الا صرفتيه في البنكه يخرج 10,000 مليون. واعرين عليكم، لا عسكريات ولا عسكريين ولا اطباء ولا كل شيء الحمد لله. وحتى في القرى اللهم لك الحمد، شفتوا على عينيكم هالشيلي هالنورفيج، شفتوا على عينيكم شنو كاين. كيف هذيك البلباله اللي درتو لينا في الصبليون بغيتي ديروها في قطر، ولكن لكم في المرصاد. البارح اخوتي مع الشعار الوطني، وغادي نكمل لكم القصة. تحياتي للضباط، تحياتي للحموشي، تحياتي للشعب، ولا تحية للخونة. تحياتي للجيش والجيش الملكي والرياديين والرياديات وكل المغاربة. وتحياتي للأمن والشرطيات. والشرطيين والدارك الحربي والدارك الملكي والديوان الملكي. وتحياتي للقجع بوريطة الهلالي، سميرة بالعيس، قنصلية الإسبانية وكل القنصليات المغربية خارج البلاد وداخل البلاد. Ladies and gentlemen، good evening. Ladies and gentlemen، good evening. How are you? Fine، thank you very much. Happy، happy. I am happy every day. Morocco and Qatar is very، very happy. Morocco people، Morocco équipe، Morocco is happy. L'entraîneur، teacher، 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 big teacher، Sid Regragui for language. Thank you، artist، thank you، journalist، thank you، all people and the world. No thank you، no thank you Algeria، people Algeria is make trouble and Qatar. الله أكبر. الله أكبر. وتحياتي للشعب المغربي على قولة الله أكبر والسماء مفتوحة، ولا تحية للخونة، نعلهم الله إلى يوم الدين على قولة الله أكبر، داخل البلاد وخارج البلاد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. فداك يا وطني. الرجاء البيضاوي، أشهد أن لا إله إلا الله. بحال عندي هاد التونيات ديال الابن ديالي 16 سنة. المدرسة والسويع وكذا والكرة. تحياتي. الله يخلي كاع الوليدات المغاربة المسلمين خارج البلاد وداخل البلاد على قولة الله أكبر. الله يعطيهم الصحة، الله يعطيهم منوى، لا الطفلات ولا الطفلات، الشباب والشابات. حي على الفلاح. والله العظيم كاين على الله والعمل والمعقول، ويكذب عليكم الكاذب. الله أكبر. الله أكبر. لا. ولا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أبلغ الرسالة والله شاهد علي. على هذا الأذان المغرب إن شاء الله، وغادي نحاور معكم إن شاء الله. الله يتقبل على كل واحد وكل مسلمة ومسلم، واللي ميت فإنا لله وإنا إليه راجعون. على الذكر اللي بغيت نقول لكم أخوتي من الجنود الإلكترونية المغربية، تحياتي لهم. حذاري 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 كل المناضلين والمناضلات من عند خوكم بادجو، الحركة من أجل التواصل والتربية على المواطنة لمغاربة العالم، من الجنود الخفاء الدق تما. الأصدقاء ديالنا والناس ديالنا اللي دائما كيكونوا معنا وراء الشاشة كنعرفوهم ولو ما يطلعوش، عارفين الحمد لله. ومني كنسالي راكم البطونات المعهودة البيانو، كنصيفط الفيديو هذا وراه كنحاولوا على اليوتيوب عادي normal live. كنحاول شي وحدين يلا دابا ولا بحال تحياتي ليهم ولا كيديروا، ما عندنا علاش نزوقوا، حتى الطبيعة راه بخير، التونيات المسائل اللهم لك الحمد، الراية علاش غنزوقوا، كل شيء بخير وعلى خير اللهم لك الحمد. قرطاس خاصنا نعطيو القرطاس للخونه، قرطاس للخونه داخل البلاد وخارج البلاد، الوليدات الكبرانات وما جاورهما واي كائن خائن على وجه الارض له بالمرصاد الحمد لله. المهم اخوتي هذيك الله يرحم، الله يرحم كل واحد مات على قولة الله اكبر، ويرحم الام ديالو او الاخت او احنا مسلمين الحمد لله، احنا مؤمنين بالله، احنا هادشي كبرنا فيه، المغاربة كاملين خارج البلاد وداخل البلاد. هذه المسائل معروفة اسلاميا من القائد الاعلى حتى اخر طفل عندنا في الكره الارضية مغربي على قيد الحياه. الحمد لله، كاين بعد شي وحدين، شي ذباب اللي عقنا بهم اخوتي، ولاو كيدخلوا دابا. الوسيلة الوحيدة اللي كيدخلوا باش يسرقوا لكم ويضربوا لكم فيسبوكات. هادشي راه ديت، بلا ما نقول لكم، راه ديت التليفون ديالي عند الشرطه. المهم، على اي، قلتها لكم، راه ما بقاش دابا كيسيني من داخل البلاد خوتي، ماشي من برا، من داخل البلاد كيضربونا لي اعداء الله واعداء البلاد. من واش حنا علاه؟ راه كندافعوا على الوطن وعلى الحق وعلى الناس وعلى ال sécurité وعلى العمالة وعلى الاطباء. اشنو كنقولوا؟ وهاد الناس هادو ها هي دابا ولات صافيه، ما كاين لا éclairage لا signal لا والو، لا يضرك في عينيك لا حتى شي حاجه. كيحشموك وما يخافوا. ولا داعي للتهديدات اللي كنسمعوا، لا داعي. انا ما كنرد على حتى واحد، عارف غادي نرد عليه غادي يسمع عليه. اما الناس اللي عارف كنرد عليهم معروفين، الحمد لله. واش غيطلع ليا حسن كبيده غنردو، غيطلع ليا فؤاد SH غنردو، غيطلع ليا اخ شاكر غنردو، امير مولا نادي العتيبي طنجه، عبدو طنجه، مناضلين عبد الهادي، واش غنردو، خيام الدكتور ابرنوس، الدكتور طارق حجام السوبع، واش غنردو، خالي، واش غنرد اليوتيوبرز، تحياتي لهم، الوطنيين والفيسبوكيين، واش غنردهم؟ حنا سواسية، كنا تحت رايه وحده، الحمد لله، وفرحانين. جبت انا الخبار نعطيها لخويا، نعطيها لخويا، نعطيها لهذا اللي عنده بزاف ديال الناس يتفرجوا، نعطيها لهذا ولا هذا. المهم هي الرسالة توصل، ما كيهمنيش انا اللي يطلع واحد ولا جوج ولا ثلاثه. الله يخلف على هذوك اللي كنصيفط لهم وما كيردوهاش في وجهي، صحفيين، يوتيوبرز كبار، عزلوا اللي بغيتو، والحمد لله وانا افتخر، اللهم لك الحمد. حتى الاحزاب، وهذا انا ما كنمشي حتى شي حزب او شي جمعية ولا شي حاجه، ولكن لولا الجمعية هذه اللي فيها مولا الطاقية بدون معروف، بدون هالعلامه، شتيها؟ البصمه، تحياتي، البصمة هذه ديال مولا الطاقية سميرة ابو انور، تحياتي. هذه هي البصمه. هذه حكاية شنو جرات لها في فرنسا مع البوليزاريو، مع الرادي الليلي وبن سديره، ونعلم الله، هي وراجلها ولادها ريان، وجاب الطاقية وحرقوها لها وخيطتها. راه كديرها، الحمد لله، بدون شك، وما بيننا والو، وعمر شي درهم خديته ولا عيطت ليها. كانت اصدقاء اللي كاينين في المغرب وهادو المندوبين وهادو، الحمد لله، في العالم راه كنراسلوا بعضياتنا، ولكن لا داعي. احنا كناضلوا، اللهم لك الحمد. أنا كل حاجة كنشوفوها راه كنقولوها وبمصداقيه، لا سياسية عالمية ولا اي حاجه، كنقولوها الحمد لله. كدوز واحد شهر، شهرين ولا جوج سيمانات كتطلق. كاين الخبر اللي كنطلقوا يومين، نهار الغد اللي كنقولها لكم، انا كنقول لكم ها انتم راه غادي تلقاوها في الشاشة ولا التلفازه ولا هذه، واحد نص ساعة ولا 4 سوايع ولا 2 سوايع على حسب راه كتكون. وجميع الفيسبوكيين وهذا وهذا راه كيقولوا الخبر شهادة، ماشي كنطرطق الهضرة ولا شي حاجه. الحمد لله، حنا هاشم وليدينا نشبعوا. وكنشكر هذوك الناس اللي قال لك هاك خذ مسؤولية وهادي وهادي وهادي. المسؤولية صعيبة صعيبة صعيبه. جربنا المسؤوليات وانسحبنا بدون. علاش؟ هاد المسؤولين كيبغيوك تكون مريقي، حنا ماشي مريقي، انا بعدا ماشي مريقي ابا على الجد. واش هو الوالد ديالي دوز الصحراء، دوز مقاومه، دوز قيامه، صافي ونخرج انا؟ لا، ما يمكنش. اللي خائن راه من بوه، واللي ما خائنش راه من جدودو، وهذا مستحيل ياخذ تمره حرام. وهذه كنقولها لكم اخوتي، والحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد. كاين الشعا كيضرني شويه، ولكن من الاحسن. تحياتي، اللهم لك الحمد اخوتي على كل حال. باذن الله عز وجل حنايا اللهم لك الحمد. بالنسبة لقطر اخوتي الدراري، يعني نقول لكم الرياضية هي الاولى. بالنسبة لقطر الدراري، ما كملتش لكم اخوتي، سمحوا لي. بالنسبة لهذوك اللي كيقول لك انا لله وانا اليه راجعون، حاولوا تشوفوا الشعار ديالهم، الشعار الناس اللي كتعرفوهم. كاين بعض شي شعارات ما معروفينش، يقول لك انا لله وانا اليه راجعون، وكتكتب ليه راه المهم كيدير هو راه امي ماتت، اختي، جدي قديمه، صديقي ماتت، هذا مات، الله يرحم كل واحد. ولكن ملي كتكتب ان اللي كتعاطف، انت عارفين المغاربة حنان، كتعاطف، كتكتب انا لله وانا اليه راجعون، كترسلها تما، كيشدك، كيبحث عليك، كيخربق عليك الفيديو ديالك اخوتي. وهذا الشيء اللي بغيت نقول لكم. على اي، الدراري في قطر راه مزيانين، ناشطين، حمد الله. اللي كانوا شوشوا عليه الذباب وهذا على بيلانتي وهادي وهادي، راه كم شفتوه، قال لك حمد الله بفمه، قال لك بان الجو عائلي، والجو عائلي استغلوه في اللعب ديال كاس العالم. الحمد لله، الدراري كلهم ناشطين بواحد القوة هائله، بواحد ما خايفينش. حيدنا الدهشة منين ضربنا بواحد وجه، حيدنا داك النحس ديال خليلوفيتش الركراكي. الحمد لله، معروف. تحياتي لكل الفرق اللي داز فيهم، وها هو الحمد لله جدارة واستحقاق في ظرف وجيز مع من الشيلي. تقوينا الحمد لله، بانوا الدراري، ما نحقروش الدراري، ما خصناش نبقاو نحقروا بعضياتنا. ماشي عندهم هما جو 4 15 رجل وحنا عندنا جوج، وما عندهم 60 راس وحنا عندنا راس واحد. لا، بحالنا بحالهم، terrain terrain، gazon gazon، tenue tenue، اي لعبه، logistique logistique، l'hôtel l'hôtel. قال لي عندك عندي غادي، ولو ما عندي بعيد باش نديو كاس العالم، ولكن بعيد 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 كحسابيا بعيد بعيد. ما نقدرش نقول راه غنديو كاس العالم، ما نقولوش راه غنشرفوا، ولكن نمشيو بال système ديال المدرب الدقيق، تحياتي ليه. شوف البرازيل فين كانت في ال mini-foot، وشوف الدقيق جا pardon، وصدقنا حنا الاولين. تحياتي الصانع التقليدي خويا، تحياتي الرجل الوطني. الغربة صانع التقليدي، تحياتي. ابراهيم الودادي، تحياتي. سمحوا لي، الله طلعوا لي سكرينات. الغربة صانع تقليدي مرة أخرى، تحياتي لكم، تحياتي لكم، مبروك عليكم عيد الاستقلال ومبروك عليكم المغاربة ان شاء الله. على اي، الماتش الاول اللي غادي يكون غادي نلعبوا مع كرواتيا. الماتش الاول ما خاصناش نقولوا نلعبوا على التعادل ونربحوا، صافي. حنايا الله عز وجل عطانا واحد الهيبة مغربيه، الحمد لله، واحد البركة مغربيه. طوينا 20 عام، درنا logistique، ترانات كذا، المرصات، الميناءات، العوقع، القناطر، هذه 20 عام اللي تفاجئوا فيها العالم. وفي الرياضيين عش دقيق من ولا شيء مع البرازيل الفريق العالمي، صدقنا حنا من العالميين اللي ولا هما كيهدفوا عندنا باش يلعبوا معنا ميكالات وهذا باش يتعلموا منا، الحمد لله. وجميع الرياضيين لعبوا اطلس وكل الحمد لله، صغار وكبار، والقجع والاسر المغربي واستراتيجيه، والله يرحم الحسن الثاني ومحمد الخامس وعيد استقلال وما ضاع اشقر وجوزو سوسيكا وشنو داز عليه. وتحياتي كيصحابو راسهم راه داو الساعه، الجمهور عندنا من الوالدين وجبد والشانطي اللواو ديال محمد الخامس. هادشي راه قلتو عبر اليوتيوب. خليل بادجو، تحياتي كل الشهداء، الله يرحمهم، الحمد لله. ماشي هما هذوك الشهداء ديال الكابرانات. على اي، الفريق الوطني هائل هائل هائل. المشكلة ما تخافوش، نهار الاربعاء مع 11، تعادل رباح، تعادل رباح، و100% كنعطيكم من عند خوكم بادجو، سطروا على الرباح. ما كاينش الهضرة على هاد اللعب، الا لعبوا الرباح ما كاينش. ما غاديش نقولوا بلجيكا في الجيب ولا كرواتيا في الجيب، الحيطة والحضر، ما نحقروش، نلعبوا لعبنا وما نخافوش. جبران زعم، شتو كلشي زعم، كلشي ما خايفش، كلشي ضاحك، كلشي هو هذاك. حتى كنقولها لكم شحال هذه، خاص مدرب مغربي، والله يرحم بليندا والركراكي. عندنا جوج في التاريخ دابا اللي تأهلوا لكاس العالم، مدربين عبر التاريخ مغاربة الاصل. وبالنسبة خوتي الحموشي البارح قطر تميم الداخل وزير الدفاع ديالهم عيط على. الاخ ديالنا السيد الحموشي والامن والمخابرات، وهذا اللي عطاو اللي زادت واحد المصلحة اخرى اللي الدولة القطرية اللي عطات المصلحة الامن المغربي، هو اللي شاد الزمام ديال كاس العالم، عطاتو كل الصلاحيات على هاد الكابرانات هادو. وراه خاصهم يعرفوا ببالهم، يصحاب لهم في الجزائر لا المغرب ضارب مع صاحبك ولا شي لعبه يفكوك وسير في حالاتك ولا توصل، الله يسامح. تما راه لا، راه ما كاين عامين، ما كاين كسل، ما كاين عامين، راه تما على المعيار، راه دوزنا تما. راه تعاير مرا ولا تعاير هذا 6 شهور، الا ضربتي عامين، اما مالك الا ويلي ما كاين 5 سنين كتشير تما، شكون اللي غادي يعقل عليك؟ على عين هذه ضرب اللهم لك الحمد، تهناو من الكابرانات. بالنسبة للعقوبات، بايدن هو الاخر، صافي بقى لي بايدن غادي السيني، غادي دار العقوبات على الكابرانات. والبونتاغون تا هما دابا راه وصلوا 14 دولة، وغادا البارح 14، اليوم ربما تكون 6 7 ولا هذا، هما راه 31، غادي عايوصلوا يومين 3 ايام عيبان لك بونتاغون. اوروبا حتى هي بقاتش بغات على حساب الفلوس اللي عطاها بالسلاح، زعما عطاها البوتين، وقضية داخله في الحرب بوتين مع اوكران، وقضية فيها ايرلندا الضربات، باقي الشك فكا بايدن قال لك لا راه واحد هي راه بصح نيت حرب عالمية على وشك، على قولة الله اكبر، في اي دقيقة في اي ثانية الانسان خاصو يستعد، ولو هذه الحياة ولو الكره، ولو كاينه حرب اوكرانيا ما كيتفرجوا ما والو، وروسيا. بوجنان محمد، تحياتي خويا الوطني، تحياتي. الحرب على وشك، اوكران دخلت تل اوكران، جيش اوكران دخل تل القرن. دابا قوات الروسية حفرات واحد الفنادق، الدخلة هذيك هي الدخلة اللي كاينه في القرن، الدخلة، وعارفه روسيا دابا تا دوك الدول اخوتي اللي سيناو تابعين بحال بيلاروس، تابعين ما يقدوش يقولوها، ما رؤساء ما والو، تابعين لبوتين. خمسة الولايات اللي خداهم دابا اوكران وداخلين دابا القرن داقين لهم. والمشكلة ربما نخسروا في حاجة وحده، هي هذيك البلقدار تركيا، حقاش جينيسكي الرئيس جينيسكي قال لهم بالله راه طائرات بالقدار، راه واحد السلاح خرج روسي، صاروخ روسي، راه ما قدا معاها والو. ولكن الحمد لله عندنا حنايا اخر سلاح، تحياتي اليهود المغاربة، واحد السلاح ما ندخلوش الدين ولا هذا، واحد السلاح سميتو سلاح الله، سلاح الله عز وجل، هكا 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 bombe de God، مسمينو bombe de God، الله عز وجل، هذا سلاح الله. وكتعرفوا دولة إسرائيل بما أمكن، تحياتي اليهود المغاربة، بما أمكن اتفاقيات سلاح المسائل آخر ما يكون عند دولة إسرائيل معروفة في السلاح، هي معانا الحمد لله. وهذا فضل محمد الخامس والحسن الثاني، ومحمد الخامس اللي جرى على هتلر وخلى اليهود المغاربة واليهود والجذور اللي ما تقتلوش، وها ما كينساوش هما هاد الامر هذا. عندنا اصدقائنا وعندنا بزاف مغاربة كيهضروا ولكن يهود. الله يسمح لينا القران وحنا كنهضروا. بالنسبة لخوتي اللي واصلنا دابا، الحرب وشيكه، الحرب وشيكه، الحرب العالمية الثالثة وشيكه، حقاش اوكران هذيك البويب غادي تدخل القرن. اوكران دابا بهاد الامتيازات عندها وبهاد القوة ديالها وبهاد السلاح الامريكي ديال بونتاغون راه معروف وبزيان. ما فيش شك، ماشي بحال السلاح الخرده اللي عند الكابرانات. يعني حتى السلاح اللي عند الكابرانات خرده، واي دولة شرات السلاح من عند روسيا خرده، عرفت راسها راه خرده. يمكن لها في اي لحظة اي دولة عندها السلاح ديال امريكا ولا اوروبا غادي تستولي على دول اللي عندها السلاح الخرده، تضرب لهم كل شيء في الزيرو. والخبر اللي غنقول لكم اليوم، الاسد المغربي، وغادي نختم. الاسد المغربي اليوم اخوتي عيط بوجنان محمد، تحياتي خويا الرجل الوطني على قولة الله. اليوم جلالة الملك عيط بعد على حسب الديوان الملكي 6 من الحكومات جداد، وغادي يوقع تبديل في الحكومات، ومن ضمن هاد 6 هادو ما وصلناش الخبار دابا. كاين اخنوش، عيط على اخنوش، والحمد لله اللي عندنا الاسد المغربي والكلمة ديالنا ديال المناضلين والمناضلات والحركات الجمعية القح بدون مرقه ها واصله الحمد لله حتى القصر الملكي. اللهم لك الحمد، هذا افتخار. وتحياتي للجنود وتحياتي لكل اللي كيتبعنا، ناس كبار ما كيبغيوش يبانوا، كيعطيوك عا قريصه، تحياتي ليهم. ومرة مرة واحد الشريف العلاوي من القصر الملكي راه عندي، راه كيطلع، راه كيشاهد. هادو تحياتي لكم، تحياتي لكل. ماشي هادشي هذا الحمد لله، ما كنقولوا شي حاجة ما كايناش خارجه على الله. ها كلشي، ها الجامع، ما بغيناش المناصب ولا الكراسي ولا، بغينا بلادنا. منصب ديالي انا هو الشعب المغربي يخدم، الشباب تخدم، ما تبقاش بطاله، والمدارس تقرب مزيان، والصحة تكون مزيانه، وكل شيء يضحك وكل شيء ناشط، والقانون يكون في المحاكم، في الكوميساريات. ماشي بحال هذاك البارح راه قلت لكم عبر الفيديو، خرج من البوليس وكيوسخ البوليس ودير شي لعبه مع البانكا، زعما مدير بانكا شي لعبه ودير باجة البوليس هنا وكذا. الساعة راه شدوه، راه كيحكموا، مازال كيجيو الناس اللي كيشفر الطوموبيلات، اللي وصل حوالي 32 طوموبيل اللي شافرها، وبالحكومة وكيدير راسو بوليسي ومعاه 4 كينزلوا كيحيدوا السوارت السيدة ولا السيد ولا شي سيد كيقول لي انت راه مكريدي من عند البنكه ما خلصتيش، خلصني دابا ولا اراشيك. اللي عطاه الفلوس تما وعطاه الشيك لقى الله به، واللي ما عطاش راه كيدي ليه الطوموبيل مع ال dépannage، فاهمين فوريان كذا كلشي. حبيب بيس ان شاء الله. تحياتي الامن القح والامن المريقي، ما عندنا ما نديرو بيه يا الامن المريقي. تفكر هذيك الجندي اللي شاد على القرطاسه باش تدور بمينوط، تدور هذيك راه كسوه عالمية مغربية، هذيك الكسوة هي الراية، هي الدراري اللي كيلعبوا التوني. ما كيبقى هذا من برا، ما كيبقى هذا التوني، كل اللي بحال اللي كيلعب في البطولة بحال اللي كيلعب برا، كل شيء تحت الراية الوطنية. وتحياتي للجمهور، ولا تحية للخونه مشاو يوشوشوا عندنا الساعات. السيد الحموشي الزرواطه، وغادي تشوفوا مفاجآت خوتي. غنمشيو نصليو بعدا ان شاء الله باذن الله، الله يتقبل على كل واحد. وراه كاين واحد خبيرات غنقولها لكم تقريبا تنسى نصليو ان شاء الله العشاء باذن الله. راه كاين واحد خبيرات جاه النبي. المهم الخبيرة اللي واصلانا دابا هي حكومة راه كاينه في القصر عاد الاسد المغربي، 6 غادي تبدلوا ولا 7 اما اللي كاين. وجلاله الملك راه تصنت للشعب المغربي على الزيادات في العالم كامل، ولكن كاين شي زيادات اللي قالهم هو ما طبقهمش. ما خاصناش الحكومة اللي جات تنجح 4000 10000 دير ما بغات. هادشي راه عيينا منه، وهادشي راه هضرنا فيه، راه عبر اليوتيوب خليل بادجو، او ديروا حدوقه خليل الفيسبوك راه يطلع لكم فيديوهات، ماشي مشكل. هادشي هضرنا فيه قبل الانتخابات، وهذا الرئيس اللي جا من اجل المصالح، رئيس جماعة ثاني اللي جا ثاني من اجل المصلحة، عنده الخدامي وكيجي عاد نهار الجمعة ولا الخميس ولا لا، ما يمكنش. كنتي خدام الله يسهل عليك، ما كنتيش خدام مرحبا بك. والله هديت الشعب صحاب 4100 درهم وال 10000، ها انتم وحلتوا في الاخر يفكها جلالة الملك. وحنا عارفين هادشي، الحمد لله. علاش كنقول لكم الحمد لله؟ وكون كان عندنا تبون هنايا في هاد البلاد هادي كورا دايرين الصف وما كاينش اللي يهضر، كورا مجلجين تاعنا، كورا تحنا بحالهم. اللهم لك الحمد، حمدنا الله وشكرناه. عندنا مليكنا الاب ديالنا، وتحياتي للشباب مراكش والاخ شاكير جنود الخفاء. تحياتي للشباب الملكي. صيفطوا لي واحد الصورة راهي كاينه عبر الفيسبوك، كيدور في الرباط والناس كتصور معاه وعادي normal في السيارة ديالو جيب مصفحة normal، ما كاين لا هذا و les gardes corps كاينين طبيعة الحال، ولكن normal. اللي بغى يتصور اللي بغى عادي، يا البغال يا الكابرانات يا الحمير وهادشي اعداء الله واعداء البلاد راه ما يبغيوش هادشي هذا. ولكن تصنتوا الخبار اشنو غادي يدير الاخ النوش في هاد الساعات هادي، وراه الاذاعات كاينين كيقول لك الخبر اليوم بفلوس وغدا ببلاش. وتحياتي، وحنا ما محزبين، الحزب ديالنا هو الله الوطن الملك، دمونا فداك يا وطني. الصحراء صحراؤنا، وكنطالبوا بالصحراء الشرقية وسبته ومليليه والجزر. جاو الجعفريه الحمد لله، جاو جايين في الطريق. سينا ملك ديال فيليب المغرب. هذه مسائل سياسية كبرى باش ياخذوا تاهما جبل الطر. وهاد المسائل هذه راه منذ محمد الخامس رحمه الله طلب بسبته ومليليه، قال لي واحد الملك تما، قال لي الخامس ولا الرابع ديالهم ماشي هذا، قال لي تناخذوا حنا جبل الطر من بريطانيا ونعطيكم سبته ومليليه. والذباب هادو قال لك بيكالا عطينا سبته ومليليه بيكالا، ما قارينش. اش قرب هاد القرن؟ هاد القرن بعيدة ب 200 سنة. نعلكم الله الى يوم الدين. وتحياتي لكم من هذا المنبر وشكرا. مع خوكم بادجو طقتل.